السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. صباح الفل، عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا بقى ايه نحضر الفطار مع بعض. آه بس قبل طبعا ما نحضر الفطار، او اول مره تشوفونا وتتفرجوا على قناتي، اتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كله جديد، وكمان تشجعيني ان ننزل بالفيديوهات. انا اسفه ان اتاخرت عليكم الفتره اللي عدت، بس والله العظيم ظروف حملي، والكل عارف ان اول 3 شهور بيبقى صعبين جدا من الحمل، بس الحمد لله رجعت وهبدا اصور معاكم. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه فطار النهارده. طبعا معايا بطاطس كده هحمرها وقطعتها صوابع كده، وحط الزيت كمان على النار، على النار ان هو اول ما يسخن هنزل بالبطاطس. ومعايا جبنه تلاجة كده من الحادقه شويه، ومعايا جبنه قديمه، ومعايا بيفي، ومعايا زيتون، ومعايا مخلل ترشي، وبيض، وحلاوه طحينيه، ومربى، وعسل، وجبنه، وجبنه مطبوخه كمان، ومعايا طبعا تونه بالفلفل، قطع بالفلفل، ومعايا طماطم وفلفل اللي هعمل بيه طبق السلطه وهعمل بيه التونه. وطبعا دي حاجات على السرير كان جايبها، حلاوه وحاجات من دي للولاد. ودي طبعا شوكولاته وبتاع من دي، بصراحه بتبقى حلوه قوي، انا بحبها. مش عارفه بقى هم بيسموها قشطه طعمها ايه، بس بتبقى حلوه قوي. هحط الحاجات دي على جنب كده عشان نحضر الفطار مع بعض. انا حطيت الزيت على النار زي ما انتم شايفين، خلاص الزيت بتاعي سخن. هنزل بقى بالبطاطس بتاعتنا. عشان طبعا البطاطس بتاعتنا ما تتحمر. طبعا عبال البطاطس متحمر هنشوف احنا هنحضر ايه بقى، ايه بقيه الفطار. هشيل العيش الفينو دي كده على جنب. طبعا فطار سريع كده مش هياخد مننا وقت. انا طبعا عامله فيديو قبل ده، فيديو روتين، فاطول شويه، فبصراحه ما رضيتش ان انا اطول اكتر من كده واكمل الفطار عشان ما تملوش، فقلت اعمل لكم ايه فيديو 3 4 دقايق كده للفطار. زي ما انتم شايفين انا فضيت كده الجبنه، وكمان هجيب طبق واحط فيه حلاوه طحينيه بالمكسرات، تبقى حلوه قوي. اقطعها كده ايه بالسكينه. طبعا يا حبايبي ايه هنعمل طبق السلطه، وكمان هعمل التونه دي بطماطم وفلفل. بس هشرب الطماطم الاول والفلفل بتاعنا، ومعايا طبعا الليمون. هقطع الطماطم بتاعتنا نعمل طبق سلطه، وكمان نعمل التونه دي سلطه كده وقرن فلفل بليمونه، بتبقى حلوه قوي. هنفضينا ايه الجبنه والحلاوه الطحينيه ايه هنحطهم على جنب كده. وطبعا عملت طبق السلطه بفلفل، هعمله دلوقتي بجبنه قديمه. هعمل طبق السلطه ايه بفلفل بجبنه قديمه، وعملت كمان طماطميه بقرن فلفل هعملها للتونه. بس قبل كده طبعا هنحط ايه البيك بتاعنا، عشان مش عايزه اكركب الدنيا كده، اعرف ان انا ايه الفلفل بتاعنا. هحط كمان المشلتت
طعمه صراحة فظيع، يعني احنا ما نقدرش نستغنى عن المخلل في أي أكل. هحط الزيتون كمان، والبطاطس بتاعتنا هقلبها عشان خلاص شكلها ايه زي ما انتوا شايفين، يدوب دقيقة واحدة وهطلعها اتحمرت. وكمان هقلب ايه، وهطلع البطاطس بتاعتنا. هحطها دي كويس اوي، اخدت اللون. البطاطس بصراحة تحفة، لونها جميل كمان. انا مش هقلي البيض دلوقتي غير لما اخلص الحاجات كلها عشان البيض يفضل ايه دافي. هنحط بقى الشطه الطماطم بتاعتنا. انا طبعا ايه غاسله البراطين بتاعت التوابل عشان عندي توابل لسه هفضيها زي ما انتوا شايفين كده، وحاطه الايه توابل كده في العلب دي لغايه البروتين بتاعتي ما تنشف. انت بتعندي معايا يعني ولا ايه؟ وفضينا طبعا المخلل بتاعنا. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هعمل الليمون على طبق التونه. دي عصاره بتاعت ليمون كده عشان ايه، هعمل بيها عشان ايه، هعملها كده. احنا عارفين ان التونه اصلا يعني ايه بتعشق الليمون. والوقت هحطها في الطبق بتاعها عشان ايه ما ترميهاش في الحوض تركب على طول. دلوقتي هفتح طبعا علبة التونه بتاعتها. شايفين بقى قرن الشطه ده فظيع بصراحه، صغنون قد ايه بس نور. هنجيب معلقه، احنا حطينا طبعا ليمونه الكل. هجيب بقى ايه معلقه صغيره من الخل، وهجيب كمون وملح بس كده يبقى خلصنا طبق التونه بتاعنا. وطبعا الطبق اللي انا بعمل فيه ما بحبش ان انا اقدمه، فبحب ياخد في طبق تاني. طبق التونه هعمل طبق السلطه بالجبنه القديمه. هاخد قطعه كده من الجبنه القديمه واحط عليها معلقتين من الزيت السخنين دولت، ولو متاح بقى عندك طحينه. انا بصراحه مش متاح عندي دلوقتي طحينه، لو متاح انت عندك في البيت طحينه ممكن تضيفي معلقه كبيره من الطحينه
يبقى طبق سلطه كده ايه بالجبنه القديمه بالطحينه، بصراحه بيبقى حلو قوي. وعندي طبعا علاء والولاد بيحبوه. عايزه تضيفي بقى بصل، عايزه تضيفي اللي انت بقى حابه انك تضيفيه عليها ضيفيه. دلوقتي خلصنا الطبق بتاعنا زي ما انتم شايفين كده اهو. فدايما الحاجه اللي انت بتعملي فيها شغاله فيها ساعه التقديم تحطها في اطباق تانية عشان يبقى شكلها حلو، وكمان منظرها ميكونش ايه. دلوقتي طبعا انا هعمل البيض بس اخر حاجه. انا خلصت طبعا الجبنه وهرجع الملح والفلفل. طبعا هحط عسل عشان الولاد بيحبوا ايه العسل على الفطار. العسل بتاعنا ونحط طبق مربى. كده خلصنا ايه. افضل ايه تاني الفطار. افضل هقطع طبعا الجبنه بتاعتنا، الجبنه المطبوخه والجبنه البيضاء، وهقلي البيض ونرجع نشوف الفطار بتاعنا ايه. فدلوقتي طبعا يا حبايبي خلاص خلصنا الفطار بتاعنا. البطاطس المحمره اللي احنا قليناها مع بعض، وطبعا البيض قلينا بيض، الجبنه دي بالبسطرمه بصراحه طعمها حلو قوي، جبنه مطبوخه. وطبق السلطه بالجبنه القديمه والبيف بتاعنا والحلاوه الطحينيه والجبن. فطار بصراحه شعبي يعني. فاتمنى ان الفطار يعجبكم، واتمنى ان الفيديو يكون خفيف عليكم، واتمنى ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديوهاتي باذن الله. وما تنسوش طبعا لو عجبكم الفيديو، وان شاء الله هيعجبكم ويكون خفيف عليكم، ما تنسونوش بلايك وكومنتاتكم الجميله. وتعالوا بقى اتفضلوا معانا افطروا معانا، ويلا السلام عليكم.